كاين deuxième saison كادر بصراحه، يعني باش من الاخر الناس كاملة تسقسي. شوفوا. وهذا السؤال الناس كاملة تسقسي فيه تسمى. جاوب اليوم فريحه، اليوم انا عييت من Exactement. اليوم فريحه. اليوم نفريوها. شوف، الخميس الجاي ماذا بيا شوف ندير لهم ها شاهد، هل هناك جزء ثاني من ولاد الحلال ولا ما كاش؟ شوف، والله نفريوها. والله العظيم، والله العظيم، احنا c'est pas ça dépend pas de nous. مسلسل ولاد الحلال، اذا كان كاين الامكانيات اللازمه، امكانيات لازمه ويليق débloqua في اقرب الاجال. يعني اذا كان كاين، لانه كاينين بعض الفنانين اللي مازال ما داوش المستحقات تاعهم، كاين مشكل في الانتاج، الاموال ما دخلتش تاع الاشهار، donc انا هذه اللي مش عارف شيء اللي قدير في الجزائر باش بعد te prenne en charge. مانيش عارف شنو ندير، بالك اللي قلنا نجبدوا لهم، مانيش عارف، انا ندير كيما افاتار، راك فاهم، مانيش عارف. يعني 40 مليون جزائري شافكم في رمضان، واش نزيد لك اكثر من؟